أنت لسه مضيع الصلاة، أنت لسه مضيع الصلاة يا أختاه، أنت لسه مشغول بالتجارة، أنت لسه مشغول بالمنصب، أنت لسه بتقول إنك مشغول. ما أنت هتفضل على طول كده مشغول. لو استسلمت لدوامة العمل وركبت هذه الساقية فلن تستفيق إلا في القبور بين عسكر الموتى. الصلاة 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 هدية الله للأمة، هدية الله للأمة يحملها المصطفى من فوق 7 سماوات لتكون صلة لأمته برب الأرض والسماوات. الصلاة صلة. آخر وصية له صلى الله عليه وسلم وهو على فراش الموت: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. الصلاة. فبيقول لي: كان لم يصلي والده لله قط. يعني أي بشرية دي يا أخوانا؟ مش ممكن، مش ممكن فيه رجل ينسب إلى الإسلام أو امرأة تنسب إلى الإسلام ويسمع الأذان الصبح الظهر العصر المغرب العشاء ولا يحترق قلبه ولا تتحرك جوارحه ليثبت لربه سبحانه وتعالى وحدانيته، ليثبت أنه وحد الله وأنه عبد لله وأنه فقير إليه، ليطرح قلبه بذل وانكسار بين يدي العزيز الغفار. يجري مشغول مشغول. ولو جالس أنثى لقطع الوقت من غير اكتفاء. تأتي للصلاة في فتور وكأنك قد دعيت إلى البلاء، وإن أديتها جاءت بنقص لما قد كان منك من شرك الرياء، وإن تخلو عن الإشراك فيها تدبر للأمور بالارتقاء. ويا ليت التدبر في مباح ولكن في المشقة والشقاء. وإن كنت المصلي يوما بين خلقه أطلت ركوعها بالانحناء، وتعجل خوف تأخير لشغل وكأن الشغل أولى من لقائي. وإن كنت المجالس يوما أنثى قطعت الوقت من غير اكتفاء. أيا عبد لا يساوي الله معك أنثى تناجيه بحب أو صفاء. أنت لسه مشغول عن الصلاة، أنت لسه مشغولة عن الصلاة يا أختاه. هي الآن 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 عاهد ربك جل وعلا على أن تحافظ على الصلوات في أوقاتها. وأنت يا أختاه عاهدي ربك على أن تحافظي على الصلوات في أوقاتها.